l'évaluation des immobilisations produites par l'entreprise. إلا كانت entreprise غادي تبرودوي هي داك لو برودوي غتستعملو هي، اذا هنا كيفاش غنديروا؟ لان هنا ما غيكونش عندنا بري داشا لان ما شريناهاش، حنا اللي صنعناها. الوغ كيفاش غنتعاملوا معها؟ سي بيان. وفي هذه الحاله ما غنخلصوهاش لان حنا ما شريناش باش نخلصوها، حنا اللي صنعناها. اذا في لا كونطابيليتي ديالنا كيفاش غنتعاملوا معها؟ الوغ هنا في هذه الحاله ليفالواسيون ما تتكونش بلو كو داكيزيسيون، لان لو كو داكيزيسيون في حاله اللي كنا غنشريوها. اما الا كنا حنا اللي غادي نصنعوها، لاحظوا مزيان شنو غنقولوا. L'évaluation, dans ce cas, l'évaluation de cette immobilisation qui est produite par l'entreprise pour elle-même, l'évaluation se fait au coût de production. Le coût de production. Et la valeur, puisque ما غنشريوهاش إذا ما عندناش البري داشا، إذا لا فالور اللي غناخذوها هو لو كو دو برودكسيون، يعني القيمة بشحال تقامت، يعني التكلفة باش صنعتها. سي بيان. الوغ مين غنجيب هذا لو كو؟ هذا تيعطيوه لينا في لو كادر ديال لا كونطابيلتي اناليتيك، لان ان شاء الله غنشوفوا من بعد لا كونطابيلتي اناليتيك، لان هذا الدور ديال لا كونطابيلتي اناليتيك تتحسب لينا بشحال تقام علينا داك لو برودوي. اذا هذا بالنسبه لنا واحد دي موبيليزاسيون اللي غادي نصنعوها لراسنا. مثلا نعطيكم اكزومبل بسيط. مثلا في الشركه ديالنا تحتاجوا البيروات. البيروات فاش يخدموا لي سالاري، وحنا شركه اللي تنصنعوا البيروات. واش حنا تنصنعوا البيروات غنمشي نشريو من عند لي كونكورون؟ اذا داك الفلوس هي زايده فينا، علاش حنا نمشي نشريوها من عند لي كونكورون؟ اذا هنا غنصنعوا بيروات وغنخدموهم عندنا حنا في الشركه ديالنا. اذا ليفالواسيون ديال هاد البيروات ما غتكونش بالثمن باش نشريوهم، لان حنا ما غنشريوهمش، تتكون بلو كو دو برودكسيون. ليفالواسيون بالنسبه لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور ال ميم اللي تتصنعهم الشركه ليها، تتكون بلو كو دو برودكسيون. اذا هنا غنشوفوا ان اكزومبل، ما تخافوش ليه الكود دو برودكسيون راه تيتعطى لكم، ماشي نتوما اللي غتحسبوه. الوغ اكزومبل، لان حنا دابا نمشي في الكونطابيلتي اناليتيك. Parallèlement à ces opérations, les opérations le personnel de l'entreprise a procédé à la construction. Et le personnel de l'entreprise بداو تيبنيو un entrepôt. يعني واحد المكان، l'entrepôt هو المكان اللي تنستعملوه للتخزين. Un entrepôt au 31/11/2011. C'est clair؟ تنقولوا حنا الديبو بالدارجه الديبو. Alors au 31/11/2011. Les données de la comptabilité analytique, لاحظوا هنا من غنجيبوا الدوني من الكونطابيلتي اناليتيك، indique que le coût de production، يعني التكلفه ديال الانتاج ديال هاد لونتروبو تقام علينا بشحال؟ ب 125,000 درهم اور تاكس. 125,000 درهم اور تاكس. سي كلير؟ بيان. الوغ في هاد الحاله كيفاش غندير لا كونطابيليزاسيون؟ تنعرفوا بالنسبه لينا في الديبي باينه، لان اونتروبو بنيناه، اذا بالنسبه لنا سي باتيمون. واضحه هذه، باتيمون في الديبي. الوغ هنا وفي الكريدي الموين دو بايمون شنو غنديروا؟ حنا واش خلصنا هنا في هذه الحاله؟ لا ما خلصناش، لان حنا صنعناه لراسنا. الوغ هنا تنستعملوا واحد الكونت خاص اللي غنتابعوا معايا هنا، الله يرضي عليكم. اذا هنا في هذه الحاله الا كان عندك واحد لي موبيليزاسيون اللي انت صنعتيها لراسك براسك، غنشوف كيفاش غنتعاملوا معها. اذا اول حاجه بعدك غنحطوا لا دات ديالنا اللي هو لو 31/11/2011 بحال هنا 31/11/2011. لونتروبو فين غنحطوه؟ في لو كونت اللي هو باتيمون. علاش؟ اللي بالنسبه لنا سي كونستركسيون، بنايه. بان الوغ بيان. الوغ كوم جي دي لي باتيمون سي تو سكي باتي، ما تهضرش على الباطيمات، سي تو سكي باتي، سافي كاع داكشي اللي هو عباره على بنايات، يعني تيتبنى. بيان. اذا لونتروبو شجرتو في لو كونت اللي هو باتيمون، اللي بالنسبه لنا سي اون ايموبيليزاسيون. تري بيان. الوغ هنا سجلنا في الديبي اوسي état TVA récupérable sur immobilisation. انا نرجع نهضر عليها. état TVA récupérable sur immobilisation، لان بالنسبه لي هنا الباتيمون راه immobilisation. اذا on doit débiter le compte اللي هو état TVA récupérable sur immobilisation. حسبناها 20%. اذا هنا 125,000 ضربنا في 20% عطاتنا 25,000. اذا هنا عندنا باتيمون و état TVA récupérable sur immobilisation. تري بيان. الوغ المشكل اللي كان عندنا في الاول هو في الكريدي شنو غادي نديرو؟ الوغ هنا بيسكو ما عندناش ان موين دو بايمون اللي حنا ما خلصناش، تنستعملوا لو كونت اللي هو ايموبيليزاسيون كوربوريل برودويت. الوغ هنا غنمشي معكم لو بلان كونطابل وغنمشي للبوست اللي هو 714. الوغ 714 نكبر باش يبان لكم. الوغ في هذه الحاله لاحظوا هاد 714 راه بوست شنو فيه؟ les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. هذا هو الكونت اللي تنستعملو في الكريدي
بالنسبه لي immobilisations اللي هما produites par l'entreprise pour elle-même. Alors c'est un compte de bien sûr de produits لان هنا حنا اللي شرينا وحنا اللي بايعين يعني حنا الفورنيسور وحنا الكليون. Alors en tant que client راه حنا سجلنا باتيمون ايتا تي في ريكوبير سيغ immobilisation بحال شي كليون عادي. وهنا بالنسبه لينا en tant que fournisseur يعني بالنسبه لينا سي ان برودوي يعني حنا بحال بعنا راسنا. الوغ هنا في هذه الحاله تنستعملوا واحد من هاد لي كونط اللي عندنا على حسب النوع ديال ليموبيليزاسيون ساكلار. اذا هنا ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بوغ elle même. ولكن ما تنستعملوش هذا لان هذا بوست يعني تنستعمل ايموبيليزاسيون اون نون فالور برودويت. هذا بالنسبه لي زيموبيليزاسيون نون فالور واخا قليل فين غنستعملوا هذا. ايموبيليزاسيون انكوربوريل برودويت او بيان ايموبيليزاسيون كوربوريل بحال هنا لان بالنسبه لنا باتيمون سي كوربوريل سي كيك شوز كي توشابل. اذا هنا استعملنا لو كونط اللي هو ايموبيليزاسيون كوربوريل برودويت او بيان ايموبيليزاسيون برودويت دي زيكزارسيس اونتيريور يعني ديال لي زيكزارسيس اللي فاتوا. بيان اذا هنا الا كانت عندك شي ايموبيليزاسيون اللي انت غتصنعها لراسك وغتخدم بها انت في الشركه الوغ في هذه الحاله غديبيتي عادي يعني عادي بحال تنديبيتو ايموبيليزاسيون اللي حنا شارينها. ولكن في الكريدي ما غيكونش الموين دو بايمون تنستعملوا واحد من هاد لي كونط اللي هما ديال لي زيموبيليزاسيون برودويت بار اونتربريز يعني لي زيموبيليزاسيون اللي صنعتهم الشركه لنفسها بور elle même. سي بيان. اذا هنا استعملنا ايموبيليزاسيون كوربوريل برودويت. سي بيان. وهنا لاحظوا تي في ا فاكتوري علاش لان انا دابا فورنيسور هاد الكوتي راه انا فورنيسور وهاد الكوتي انا كليون. اذا هنا ان كونت دو برودوي. اذا هنا شنو غتكون عليه غتكون عليه ايتا تي في ا فاكتوري. غتقول لي استاذ ودرنا في الكوتي ديال الديبي تي في ا ريكوبيرابل سور شارج وفي الكريدي تي في ا فاكتوري. الوغ هذا فرضها القانون. القانون هذا فرضها راه امكاني ما نديرهمش غيكون ليكيليبر وليغاليتي لان هاد التي في ا اللي غنخلصها راه غير ريكوبيرها من بعد. ولكن القانون تيفرض عليك انك في هذه الحاله ملي تكون واحد لي موبيليزاسيون اللي غتصنعها لراسك واللي غتسلمها لراسك ساكلا في هذه الحاله تيقول لك غتسجل تي في ا اون طون كو كليون وغتسجل تي في ا اون طون كو فورنيسور تيفرضها عليك. داكشي اللي درنا حتى حنايا سجلنا التي في ا اون طون كو كليون ها هي ايتا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون وسجلنا لا تي في ا اون طون كو فورنيسور اللي حنايا تنستعملوا ايتا تي في ا فاكتوري. هذه ما يجيش واحد يقول بلاش ما دارش وبعض الكتوبه مالوروزمون ما تيديروهاش وهذا راه غلط. يعني في القانون راجعتو الفيسكاليتي راه تيقول لك بان خصها دار يعني في لي دو en tant que client et en tant que fournisseur. يعني هو تيقول لك غتسجل ما تيقولش en tant que client en tant que fournisseur ولكن تيقول لك غتسجل تي في ريكوبيرابل وغتسجل تي في فاكتوري. سي بيان. اذا هنا بيان سور بالنسبه ليا في ليكزارسيس ديالي من جبت لي دوني سا كلار يعني الجوستيف ديال هاد لوبيراسيون شنو كتبنا هنا سولون كونطابيلتي اناليتيك يعني من خلال كونطابيلتي اناليتيك لان من الكونطابيلتي اناليتيك تنجيبوا هاد المونطون هذا اللي سجلناه سا كلار. جيسبر بان هاد الحاله راها مفهومه.